أنخى كل عراقي شريف، أنخى أخوتي، أريد فزعتكم إلي. أنا أختكم من الديوانية، وبعت بيتي وعندي أطفال صغار وعندي 15 مليون وبعد 30 لازم أكمل عمليتي، لأن وضعي تعبان والدكتور يقول إذا بقيت على هاي الحالة تموتين. وأنا جهالي والله من نجي من الغسيل ألقاهم بالباب مفتانين، يا صغير وليد عندي بالخامس ابتدائي، أخاف يظل تايه بالشارع. أخوتي بس عندكم إلي، يعني عجز عندي 100% بالكلى ومحتاجة فزعتكم إلي. أريد فزعة كل عراقي شريف إلي، أريدكم أخوتي، أنا أرشد كل طيب وكل إنسان شريف. السلام عليكم أخوتي ناسي أهلي. شوفوا دمعة أمنا الغالية، لا حد يقصر، إعطاء القليل خير من الحرمان.